حياتي. بدك تنام؟ لا عادي. إذا عم بزعجك خلص. لا لا، شو قولي حياتي قولي. كنت بدي أحكي معك شوي، اشتقت لك كل نهار نطرتك. ايه وأنا كمان اشتقت لك، احكي شو قولي. اشتقت لك كثير. أنا كمان. كثير كثير. وأنا كمان حياتي أنت. بتحبني؟ طبعا بدها سؤال هيدي حياتي ولا؟ قد ايه بتحبني؟ كثير يعني كثير. قد ايه كثير؟ انه كثير يعني انت بتعرف شو بدي اقعد اشرح لك هلا؟ انه يعني اذا تخانقنا شي نهار وهيك معقول نترك وهيك؟ حياتي هلا مش وقته هالحديث، اكيد لا ما رح نترك، ليش ما نترك؟ لانه انا بحبك كثير وما بدي نتخانق على قصص تافهة وسخيفه. ايه ايه ما رح نتخانق حياتي ولو، انا كمان بحبك كثير. يلا نامي هلا. على فكرة كثير بحب انه thanks على ال cadeau، ما بعتبرها انه عم تراضيني او شيء. ما هي cadeau. دقيقة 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 حياتي دقيقة، في مجال تسده لنيعك؟ أنا عم بحكي على التليفون. Sorry حياتي، مش سامعني لي على شو نازل فيي طارق رش، مع مين عم تحكي؟ فكرتك عم تحكي معي، أنا شو معرفني؟ نام نام بقى، من ساعة قلت لي بدك تنام. خلص بقى، ما بسألك. عم بقول أنا من إمتى بتحكيني هالقد؟ خلص بقى نام. خلص بقى أنت، بدنا ننام سكري. ايه حياتي، هيدا اتصل جوزي، أنا عم بحكي وعم بحكي ما عم بسمعك كنت.